بايتين يمزولو فارق صحو زمير بايتين يمزولو فارق صحو زمير هاي كادو تفجالي ونرضينا يتفلا الموت انا يجي انا مالو انا السلام عليكم. سميتني سمير فجر. شو انا ارتيست. كنحاول نخرج موسيقى في المغرب سوغ لو مارشي ماروكان ان شاء الله. مهم aujourd'hui grâce à l'association AFISED qui m'a donné l'opportunité de chanter هنايا في الفستيفال. Je le remercie beaucoup. ونتمنى ان شاء الله تشجعوني جمهوري يشجعني ويتبعوني في انستغرام سمير فجر. Au Mohim, c'est une expérience, très très belle expérience et je suis très content, vraiment très très content. Et les prochaines chansons, d'abord je suis dans Darija ou quand je suis dans Shilha. Darija ou Shilha, je suis un peu français. Je suis dans le projet de l'Instagram. Quand je suis dans le projet de l'Instagram, d'abord je suis dans un clip. Dans deux semaines, Inch'Allah, je vais sortir deux semaines, trois semaines, je vais sortir un clip. هذيك الموسيقى اللي غنيت قبيله ايناس غوفران بشلحه ولي كوبلي بدارجه المهم نتمنى تعجبكم خويا فيصل il te passe un grand bonjour au خويا bon courage dans ta carrière انا c'est pour ça que je voulais partager ma musique au جمهور حيت جاوا من un peu من partout من كازا من رباط c'était l'occasion pour moi de partager ma musique كنشكر المسؤولين والعماله ديال الافرا على هذا الشيء حيت داروا لنا واحد النهار فين نقدروا نوصلوا مع الدراري ديال المدينه ديال بصح ودراري تنسى داك الشيء اللي عندها وكنشكر كاع جمهور الافرا اللي حضروا لي بوجه معايا ديال بصح حيت عارفنا كي مقاتلين في هذه المدينه وعارفنا كي باغيين نوصلوا بهذا الشيء ديالنا وشكرا بزاف وكنشكر التفاعل الكبير ديال بصح داك الشيء اللي وجدت بعدا باش بنادم يبوجي معايا ديال بصح ثاني حاجه جمهور الافرا معروف عزيز عليه البسال انا كبرت في سوريا وجيت لي فرا في 2012 ويلا كيتعلم الدارجه وليت كنربي بها انت كتكتب انت اللي كتكتب انا اللي كنكتب انا اللي كنكتب شكرا على المشاهده اذا اعجبك الفيديو اضغط على زر الاعجاب
لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وتابعنا على مواقع التواصل الاجتماعي. مرحبا بك.